अहमद रज़ा को नजदी तू क्या समझ सकेगा, कैसे है आला हजरत सरकार जानते हैं। اتصال قادري. نعم. Say something about Imam Raza. الشيخ Imam Ahmad Raza. أي رضي الله تعالى عنه. الشيخ أحمد رضا رحمة الله تعالى عليه هو إمام المسلمين. سبحان الله. أي نعم، هو إمام كل المسلمين في العراق وفي كل مكان، في الهند، في باكستان، في أمريكا. هو شيخنا جميعا وهو أستاذنا جميعا وهو مربينا، هو المربي لنا، وكلنا يا حبيبي شكرا شكرا، وكلنا نتصل به إسناد الفقه كالاتصال بالإمام أبي حنيفة، وإسناد جزاك الله خير، وإسناد حبيبي شكرا شكرا جزاك الله الله، وإسناد الطريقة القادرية المباركة. هو شيخنا، هو كبيرنا، هو عالمنا، هو أستاذنا، هو فخرنا. نسأل الله أن ينفعنا به وأن يرحمه وأن يرفع في درجاته وأن يجعلنا معه في الجنات مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وحضرة الشيخ أحمد رضا والشيخ محمد أختر رضا سبحان الله. وكل الأولياء والصالحين. آمين آمين, آمين يا رب العالمين.